الشيطان الرجيم. استغفر بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. أحسنت طيب الله. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون. إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. أحسن طيب الله وفقك. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الله جميل أحسن طيب الله. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. الله ما شاء الله. أحسن طيب الله. قل ادعوا الله أيدك الله. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. الله جميل مرة. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. الله ما شاء الله. أحسن. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. الله نعم. وقل الحمد لله.
وقل الحمد لله الله ما شاء الله جميل. وقل الحمد لله الله ما شاء الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ما شاء الله ما شاء الله أحسن. طيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم. صدق